النهارده هنتكلم بس عن ماده علميه. في دكتور ممتاز، دكتور بيطري متخصص في الطيور، اسمه الدكتور احمد سالم. ممكن تكون معظمكم عارفينه لان هو راجل مشهور يعني في مصر وبيهتم بالطيور الزينه. فانا النهارده استاذنته لان هو كان عامل بوست الصراحه مهم جدا وخطير في التربيه، فانا استاذنته ان احنا نتكلم فيه النهارده علشان انا شايف ان هو موضوع مهم بالنسبه لاي حد بيربي اي نوع من انواع الطيور. الموضوع اصلا بيدور بايه؟ موضوع موت الزغاليل وكبس البيض والتهابات السره بعد الفأس. طبعا بتكلم بصيغته وهو بيتكلم. اولا في شويه حاجات لازم اخد بالي منها في الاهالي. اول حاجه التغذيه. المشكله اللي هو هيواجهها ممتاز. المشكله اللي هو بيواجهها هي موت الزغاليل، ودي طبعا ناس كتير بتقع فيها، وكبس البيض، ان البيض يبقى فيه جنين بس للاسف البيض ما بيفقس، والتهابات السره اللي بتحصل بعد الفأس. لو قدرنا نعالج الثلاث حاجات دول فاحنا بناخد مرحله اعلى في التفريخ. طيب الراجل ده رايه ايه في اللي احنا بنقوله ده؟ قال لك اول حاجه هي التغذيه. قال لك اهم حاجه توفير تغذيه متوازنه من حيث البروتين والكربوهيدرات والفيتامينات والاحماض الامينيه. نقص البروتين يؤدي الى تكوين صفار بيض فقير. يعني التجهيز بتاع الطيور قبل ما بنشغلها لازم بنديها نسبه عاليه من البروتين، والبروتين متوفر في حاجات كتير. في بروتين نباتي وفي بروتين حيواني زي البيض. اهم حاجه منهم هو البروتين لانه بيكون في صفار البيض. صفار البيض لو فقير في القيمه الغذائيه بالتالي الجنين داخل البيضه لن يجد ما يكفيه للنمو فبيموت. يعني نسبه البروتين لو قليله او ضعيفه جوه البيضه الزغلول بيموت جوه البيضه ما بيكملش. يبقى احنا لازم نعمل ايه؟ حلها ان احنا نزود البروتين للعصافير اللي داخله موسم. اي عصفور داخل موسم نعلي نسبه البروتين بتاعته. نقص الاحماض الامينيه زي الفوليك اسيد بيعمل تشوه او عدم نمو العمود الفقري للجنين فبالتالي بيموت. الاحماض الامينيه احنا دايما بنوجه اي حد بيربي طيور ان في 3 حاجات لازم يستعملهم كل شهر بالنسبه للعصافير، بالذات في فتره الصيف وتغيير الريش. الاحماض الامينيه، الف د 3 ايه؟ الاملاح المعدنيه. ال3 حاجات دول اساسيين، لان انت مهما اديت للعصفور من بذور او من اكل خارجي او من اكل طري فانت مش هتقدر تديله كل احتياجاته في الحياه. محتاج فيتامينات، محتاج احماض. طب احنا هنجيب الحاجات دي منين؟ لازم نستعملها بالتعويض بالمواد المركبه. طيب فقال لك ايه؟ نقص الاحماض الامينيه زي الفوليك اسيد بيعمل تشوه وعدم نمو العمود الفقري للجنين فبالتالي بيموت جوه البيضه. كذلك نقص الكالسيوم وفيتامين د. كل الحاجات دي احنا بنحطها تكميليه لان في حاجات ما بنلاقيهاش جوه البذور وما بنلاقيهاش جوه الاكل نفسه، فالحاجات دي كلها احنا بنديها تكميليه للعصافير قبل دخول الموسم. نقص الكالسيوم والفيتامين وفيتامين د هيعمل قشره بيضه رقيقه. قشره البيضه عارفين احنا ان قشره البيضه دي لو ضعيفه الزغلول ما بيكملش، والبيضه بتبقى اصلا معرضه ان هي تتكسر في اي خبطه في اي تقليب ممكن تتكسر. طب لو الكالسيوم ده زاد ينتج لك بيض محبب. كل حاجه لازم تتاخد بمقدار، مش النسب دي لازم نبقى احنا فاهمين ان احنا لما نيجي ندي العصفور ده لازم نديله نسب محدده. يعني مثلا الدواء مكتوب عليه او الفيتامين او المكمل مكتوب عليه 1 سم على لتر ميه، ما نجيش نقول لا ده العصفور ده محتاج اكتر نديله 2 سم، نديله 3 سم. الزياده بتضر زي النقص بالظبط. اهم حاجه ان لازم الحاجه تبقى معتدله. الاعتدال هو اللي بيديك في الاخر نتيجه مظبوطه. طيب نقص الكالسيوم وفيتامين د هيعمل قشره بيضه رقيقه، مش هتقدر تحافظ على الجنين داخل البيضه فهيموت. عمر الطيور عند التزاوج دي من الحاجات اللي بتطلع بيض
مكبوس او بيض بايظ او بيض لائح. عمر الطيور عند التزاوج او الطيور الصغيره والكبيره في السن، يعني حسب العصفور اللي انت بتربيه. ما ينفعش انت بتربي مثلا عصفور كناريا ما ينفعش تشغله قبل ما سنه يبلغ 8 شهور، لان انت بعد ال 8 شهور انت ضامن ان العصفور ده بلغ. من غير بلوغه في ناس بتقول لك لا ده العصفور صفر، ده العصفور بقى جاهز، نديله، دخله يشتغل. دخله يشتغل ازاي وهو عنده 6 شهور؟ ما ممكن يكون بيغرد قدامي بس هو العصفور لسه ما جاهز، مش جاهز اصلا على التزاوج. فاهم حاجه؟ سن العصفور. طيب العصافير العجوزه ممكن يكون عصفور صحيا جامد وقوي وبيغرد وتمام التمام، بس سنه مثلا معدي ال5 6 سنين. ده بيأثر على تكوين البيضه. يعني هو قصده هنا من البوست بيقول ايه؟ ان العصفور اللي سنه صغير يأثر على البيض، العصفور اللي سنه كبير العجوز برضه بيأثر على البيض. طيب في حاجه مهمه، احنا لازم نعرف المصادر بتاعتنا. واحد هيقول لي مثلا انا ايش عرفني العصفور ده كبير ولا صغير؟ ده انا شاريه وصاحبه ما قاليش عمره قد ايه. لازم لما تيجي تحط عصافير عندك في غيتك لازم تبقى بتجيبها من حد موثوق فيه، حد عارف هو بيعمل ايه. لو انت ما لقيتش الشخص ده، في حاجه اسمها دبل. الدبل دي العصافير بتبقى لابساها بتحدد عمر العصفور. يعني مثلا انت العصفور ده لابس دبله زرقاء، فمعروف ان هو دبله 23، اتولد سنه 23. طيب العصفور ده لابس دبله حمراء، ده معروف ان هو اتولد سنه 24، يبقى احنا عرفنا ان العصفور عنده سنتين. ده اتولد بدبله سوداء، اتلبس له دبله سوداء، يبقى معروف ان العصفور ده اتولد في سنه 25. الدبل بتساعدنا ان احنا نعرف ونحدد عمر العصفور. لو في واحد مربي وما بيلبسش دبل يبقى لازم تاخد منه الكلام ثقه، تقول له العصفور ده عمره قد ايه، لان دي مهمه جدا. ما ينفعش ان انا اروح اشتري جوز عصافير من واحد وتكون العصافير دي مخلصه اصلا، عندها 5 6 سنين وخلصت شغل وعمرها الافتراضي مش هيديني حاجه، واخدهم انا اشغلهم. فلازم يا اما بناخدها ثقه من المربي اللي بنشتري منه، يا اما بنحددها عن طريق الدبل. وعرفنا الدبل بنحددها ازاي؟ الدبل بالالوان. حاجه، المشاكل الجينيه في بعض الاحيان قد تكون السبب في وجود جين قاتل للاجنه. في تركيبات في العصافير ما ينفعش تاخد بعضها. في حاجه اسمها الجين القاتل. الجين القاتل ده لما عصفور بيركب على عصفور تاني بيكون، هو بياخد من الجينات بتاعت الاب وجينات من الام. في نوعيه من الجينات اسمها الجين القاتل. لما بيركبوا اتنين على بعض مش المفروض ان هم ياخدوا بعض اصلا، مش المفروض ان هم يركبوا بعض، بيكونوا حاجه اسمها الجين القاتل. ودي حاجه علميه شويه، في يعني تفصيلاتها كبيره شويه في التربيه عشان نتكلم في موضوع الجينات. بس ايه، لازم نبقى فاهمينها ان في حاجه اسمها جين قاتل في تركيب العصافير. لما تيجي تركب ذكر مع انتايه في حاجه اسمها جين قاتل. يعني مثلا لو هنتكلم عن الكناريا، العصافير الابيض السائد اللي هو الابيض اللي بيبقى في طرف الجناح بتاعه اصفر، ما يفضلش ان احنا نديله ابيض سائد، لان احتمال 90% بيتكون الجين القاتل وبيطلع الجنين، يا اما جنين لو طلع من البيضه بيطلع ضعيف، يا اما بيموت جوه البيضه وما بيكملش. الحاله العامه للطير والشكل الظاهري، يعني لو العصفور مليس او سمين، ان الاظافر تبقى مكتمله. لو العصفور فاقد ضوافر من الضوافر بتاعته ما يفضلش ان هو يخش تزاوج. ريش المجمع اللي هو الريش اللي عند فتحه الشجره، لازم مثلا موجود في الكناريا ان لو الريش كثيف عند فتحه الشجر احنا لازم بننظف حواليه. في عصفور، في انواع من الكناريا ريشها بيبقى كثيف جدا، فلازم نيجي ننظف حوالين فتحه الشرج، نشيل الريش الزيادات دي كلها عشان تحصل عمليه تلقيح سليمه. وساعات نفس الريش اللي بيطلع من فتحه الشرج نفسه
بنقصره، بنخليه بدل ما هو مثلا طوله سنتي، لا بنخليه 3 4 مللي، اللي هو مجرد بس ما ينقل الحيوان المنوي للانثى. وطبعا العصافير المليسه او العصافير السمينه دي ما ينفعش ولا في النتايه ولا في الذكر. ما ينفعش انك تشغل عصافير مشحمه او مليسه او سمينه. كل دي عبارات بتقال على العصفور اللي وزنه زايد، لان معظم الدهون بتتكون ناحيه البطن. دي بتعوقه في البيض وبتعوقه في التزاوج وبتعوقه في كل حاجه. لازم لو عندنا عصفور عنده تليس او سمين لازم نخسسه الاول قبل ما ندخله موسم التزاوج. استخدام بعض الادويه والعلاجات قبل واثناء وضع البيض، مثل مركبات التتراسيكلين التي تقلل امتصاص الكالسيوم، ومركب الانروفلوكساسين قد تسبب موت للاجنه داخل البيض. الموضوع ده مهم قوي. في ناس كتير على الفيسبوك تقول لك ايه، عايز تحافظ على البيض ادي فلاجيل قبل ما العصافير تبيض. الموضوع ده غلط وغلط كبير. الفلاجيل يعتبر من المضادات الحيويه وبيتجمع فيه مركب التتراسيكلين. فاحنا ما ينفعش، احنا بندخل عصفور المفروض ان احنا قبل ما يخش موسم بنوقف اي ادويه قبليها بشهر. العصفور ما ينفعش ياخد اي ادويه، ينفع ياخد مكملات. المكملات الغذائيه لازم نفصل ما بين المكملات الغذائيه والادويه، وبالذات المضاد الحيوي. المضاد الحيوي دي انا في غيتي بستبعدها تماما. مش كل عصفور يحصل له مشكله اجري ادي مضاد حيوي، ما ينفعش. المضاد الحيوي ده ما بيستعملش غير في الحالات الحرجه جدا. انما حد يقول لك ادي فلاجيل عشان البيض يطلع كويس، عشان البيض يعمر، عشان النتايه تحضن، عشان الزغلول يطلع من البيضه، الكلام ده فاشل. ومع زي الفلاجيل كده في تتراسيكلين والانروفلوكساسين. الانروفلوكساسين ده اللي ما يعرفوش هو مضاد حيوي قوي جدا، بيستعمل للفراخ. في ناس كتير بتستعمله للطيور، بس ده ما بيتاخدش غير في الحالات الحرجه جدا. فغلط ان احنا ندي اي مضادات حيويه او اي ادويه قبل فتره الفأس او قبل فتره التزاوج. لان في علاجات الكانكر، في مرض اسمه الكانكر، ان علاجات الكانكر برضه بتضعف الحيوان المنوي عند الذكر، فبيطلع بيض لايح. طيب سادس حاجه، الاهالي نفسهم ممكن يكونوا مصدر للعدوى. بمعنى ان مصدر العدوى البيضه بتكون اما عن طريق فتحه المجمع او الزرع، او تلوث العش بميكروب كولاي او سيركو فيروس النقطه السوداء. يعني بيقول لك ان ممكن ان انت تشغل عصافير بس تكون شايله مرض، المرض ده بيتنقل للبيضه والبيضه بتنزل من النتايه. يعني طول ما البيضه جوه النتايه سليمه، تبتدي تصاب بالمرض امتى؟ مجرد بس مرورها وخروجها جوه العش اتنقل لها المرض. يعني معنى كده باختصار ان احنا ما ينفعش نجوز عصافير مريضه. لازم العصافير اللي تتجوز لازم تبقى في اتم صحه. وقال لك كمان ان في بعض الفيروسات بتتنقل ما بين الذكر والانثى اثناء عمليه الجماع، مثل السيركوفيرس والبولينيا فيرس. مش هنقعد نتخوض في الحاجات دي علشان ما نتعبش بعض ونتعبكم معانا. علشان كده كل المربيين في اوروبا وفي الخارج عندهم كورس وقايه وتجهيز قبل موسم التكاثر وانتاج البيض والزغاليل. يعني ده اللي احنا بنقوله، عايز تستعمل كورس وقايه لازم قبل العصافير دي ما تخش الموسم بشهر على الاقل. اديت العصافير الكورس الوقايه في 30 يوم قبل ما العصافير دي تشتغل ما تدخلهاش اي انواع من انواع الادويه. طيب في مشاكل في فتره التحضير نفسها، واهم حاجه في الفتره دي كلها درجه الحراره والرطوبه. تخيل ده. هنقسم الفتره دي لثلاث اجزاء اللي هم ايه؟ فتره التحضير. اول حاجه من عمر يوم حتى 4 ايام. الفتره دي بتكون العوامل البيئيه المحيطه هي السبب الرئيسي في موت الجنين، ومنها درجه حراره العش او المحضن وبروده البيض بسبب ترك الاهالي، وذلك لاحتمال وجود حشرات اوفاش
تؤدي الى ازعاج الاهالي وترك البيض. مفيش نتايه هتسيب البيض بتاعها في العش وتقوم غير لو في سبب. مفيش نتايه بترقد على البيض وتبيض وترقد على بيضها وهتسيب العش غير لو في سبب، واحنا لازم ندور على السبب ده. ومن اهم الاسباب دي هو وجود فاش. طبعا وجود الفاش وعلاجه ده ليه موضوع كبير، واهم حاجه عشان انا عارف ان انا في معظم الناس اللي بتربي في بيوتها بيبقى عنده جوز واثنين وثلاثه، فما بيهتمش قوي بموضوع الفاش ده. موضوع الفاش ده موضوع مزعج، وده اللي تقريبا بيبوظ غايه مصر في 80%، لان اي حد عنده فاش في غايته بتفشل. طيب، اتكلمنا عن اول حاجه ان ممكن يكون وجود حشرات بيزعج الاناث فبتسيب البيض. طبعا لو سابت البيض سقع، لان النتايه بتدفي البيض بجسمها. لو البيض سقع خلاص كل سنه وانت طيب. وده بيقول لك ان اهم حاجه في الاربع ايام الاولانيين لازم البيض، لان الشعيرات الدمويه بتبتدي تتكون في الاربع ايام الاولانيين، فلازم البيض ياخد درجه حراره مناسبه ومظبوطه علشان البيض ده ما يطلعش لايح او يكبس. قال لك حاجه مهمه كمان، الضوضاء وازعاج الاهالي بسبب المربي. طبعا دي كلنا بنعملها. النتايه باضت، كل 10 دقائق اخش، يا اما لو بربي كناريا ازق النتايه عشان اشوف البيض اخباره ايه. لو النتايه قاعده جوه العش افتح وتبقى هي بتبص لي كده ومستغربه، شايفه مناخير وبق وعينين بتبص عليها، وانا شايف كده ان انا بطمن. انا مش بطمن، انا عامل لهم قلق. خلاص انا عارف ان النتايه دي باضت، كفايه ان انا ابص مره واحده، بصيت وعرفت ان هي بايظه، اسيبها 6 ايام 7 ايام واروح باصص تاني مفيش مشكله. انما في الدخله احط لهم اكل، احط لهم شويه جرجير، احط لهم حاجه، اروح داخل باصص على البيض، اما ازق النتايه دي هشوف البيض بتاعها اخباره ايه. الكلام ده ما ينفعش. النتايه باضت اسيب لها البيض بتاعها، لازم تبقى واخده راحتها. الكلام ده مهم جدا يا جماعه للناس اللي بتربي، فركزوا معايا فيه علشان حاجات صغيره بس للاسف هي بتعمل مشاكل كتير. كذلك حجم العش او المحضن يكون من احدى الاسباب الرئيسيه لترك الاهالي للبيض. يعني لو انا بربي كوكتيل مثلا وحاطط له عش استرالي لا يتناسب، النتايه عشان تقعد تلف تطلع بتاع هتلاقي نفسها قاعده مخنوقه وممكن تسيب البيض وتقوم. قله الخبره عند الاهالي في التحضير، لما بتبقى عصافير بكريه، في عصافير كتير قوي بالذات احنا بنواجه الكلام ده في الكناريا، ان بيبقى التحضير بتاعها مش مظبوط. احنا بنساعدها، بنحاول نخليها ان هي ما تقلقش، بنطمن العصافير، ما نفضلش نبص عليها كل شويه، نبعد بعيد عنها. لما نيجي نحط لها الاكل نحط الاكل من بعيد كده ونجري ليه لغايه لما هي بس تطمن. بالذات البكريات بيبقى عندها مشاكل كتير. اهالي، هو كاتب عباره جميله بيقول لك اهالي تمشي بيض يسقع جنين يموت. طب لو زادت درجه الحراره برضه الجنين هيموت. درجه الحراره دي ليها نسبه عشان البيض ده بيستوي، واحنا كنا اتكلمنا هنا في محاضره قبل كده ازاي البيضه دي اصلا بتتكون وبتعدي على ايه وايه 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 الحاجات اللي بتخليها تتكون. ودرجه الحراره دي من الحاجات المهمه جدا اللي بتخلي البيض يتكون. كنا اتكلمنا في المحاضره قبل كده ان الثلاث حاجات الاساسيه اللي بتخلي البيضه دي تتكون هم 3 حاجات: درجه الحراره، درجه رطوبه، تقليب البيض. هو ده دور النتايه اللي هي بتعمله، بتدي تدفئه للبيض. الرطوبه دي بتبقى خارجيه، يعني انت لازم تبقى معلق ترمومتر جوه المكان اللي انت مربي فيه عصافير عشان تعرف الرطوبه عامله ازاي. ما ينفعش ان انت تربي في درجه حراره رطوبه مثلا 15 ولا 20 ولا 30 ولا 70 ولا 80. درجه الرطوبه المناسبه لتربيه العصافير في المكان بتاعها بتتراوح ما بين 35 و55 60. دي درجه رطوبه مناسبه. درجه الرطوبه من الحاجات المهمه جدا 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 في تكوين البيض. لو زادت درجه الحراره برضو الجنين بيموت. وفي الفتره دي لو قلت درجه الرطوبه بتمنع امتصاص الكالسيوم من قشره البيضه وبالتالي عدم تكوين هيكل عظمي للجنين. طيب دي حاجه جميله. بيقول لك ان درجه الرطوبه
لو قلت بتخلي امتصاص الكالسيوم. مش بنلاحظ كده الناس اللي بتربي بقالها شويه سنين شويه، البيضه لما بتيجي تتباض بتلاقي قشرتها ناشفه شويه. لما بتيجي البيضه تفك في اخر ايامها بتلاقي القشره دي خفيفه قوي، ما بتبقاش نفس درجه الكثافه بتاعت القشره. طب ليه؟ لان الجنين اللي اتكون جوه البيضه دي قاعد يسحب من الكالسيوم اللي موجود في القشره في فتره التكوين جوه البيضه، فيوصل في الاخر ان هو يقدر بسهوله جدا لما يخبط البيضه من جوه خبطتين كده البيضه دي تفك. فانت لو عندك نسبه رطوبه قليله وبالذات قليله، انت كده هتخلي ان البيضه دي ما تطلعش الكالسيوم تديه للجنين، لان نسبه الرطوبه هي اللي بتاثر على تحول او امتصاص الجنين للقشره او من الكالسيوم اللي موجود في القشره. خدوا بالكم يا جماعه، والله المعلومات دي ذهبيه. لا ما اقدرش اسالك دلوقتي. اثنين، احنا كل ده كنا بنتكلم في الاربع ايام الاولانيين. طب من عمر 4 ايام حتى 13 يوم، التغذيه السليمه للأصوص اللي هي الجواز الكبيره اثناء موسم التكاثر والاهتمام بتنوع مصادر الحبوب والبروتينات تؤدي الى جوده البيض، وبالتالي وجود صفار بيض غني بالبروتين والذي يعتبر اكسير الحياه للجنين، حيث يقوم الجنين بالتغذيه طوال فتره نموه على الصفار. اذا ضعفت التغذيه تؤدي الى بيض قليل القيمه الغذائيه لا يستطيع اكمال نمو الجنين وبالتالي موت الجنين. دي اتكلمنا فيها لما قلنا ان نسبه البروتين لازم تبقى عاليه للعصافير قبل ما تفرغ. طب ارتفاع درجه حراره البيض في المرحله الاولى وفي الثانيه في الغالب هيموت. يعني لو درجه الحراره دي زادت في الاربع ايام الاولانيين في الغالب الزغلول اللي جوه البيضه ده هيموت بسبب الجفاف. يعني ايه الجفاف؟ الرطوبه اللي جوه البيضه هتنشف لان درجه الحراره عاليه. لو عاش هيكون ضعيف ونموه بطيء. خلي بالك لو حصل موت الجنين داخل البيضه او بعد الفأس مباشره لازم اطهر العش كويس جدا لانه اصبح ملوث بالميكروبات. طبعا احنا لما بيجي زغاليل تموت جوه عش بنشيل ونرمي. موتت ال3 زغاليل ولا 4 زغاليل اللي هي محضنه عليهم بنشيلهم ونرميهم، مش كفايه. لو عصفور بيفرق على نساله لازم نغير النساله ونطهرها، نحط نساله مطهره جديده. لو عصفور بيبيض على نشاره لازم نغير النشاره ونحط نشاره جديده معقمه. ما ينفعش نشتغل على نشاره العصافير اصلا اتفقست عليها وماتت، لانها بتبقى شايله ميكروبات وشايله فيروسات. طيب نهايه الفتره بقى، نهايه فتره الحضانه بتاعت البيض، في الفتره دي بتكون درجه الحراره والرطوبه من اهم اسباب موت الجنين. فبسبب ارتفاع درجه الحراره وانخفاض الرطوبه تؤدي الى تصلب قشره البيض، وده لسه احنا كنا قايلينه، وبالتالي عدم قدره الجنين على كسرها. ده لسه احنا كنا بنتكلم في الموضوع ده، قلنا ان عمليه درجه الرطوبه بتخلي الزغلول يمتص الكالسيوم اللي جوه القشر لغايه لما بيجي وقت الفأس بتبقى قشره البيضه بتبقى رقيقه، فبيقدر بسهوله جدا مجرد ما هو نهارها نهارتين البيضه اتفكت. يعني معنى كده ان الحراره والرطوبه لو ما اتظبطتش عند العصفور ما بيقدرش يكسر البيضه اللي التخانه بتاعتها عاليه، فهو ما بيقدرش يكسر. اجهاد الزغلول وتعرضه للجفاف ثم الموت، ويسمى في هذه الحاله بالجنين اللاصق. جنين لازق في قشره البيضه ما قدرش يفك نفسه عن قشره البيضه. درجه الحراره المناسبه للبادجي مثلا في حدود 25 درجه. درجه الرطوبه المناسبه 45 ل 55. ترمومتر حراره ورطوبه داخل المكان يحل لك المشكله. رش بعض رذاذ الماء اخر يومين على البيض قبل الفأس ممكن يساعدك في انك تطلع الزغلول. لو نسبه الرطوبه عندك عاليه واديت بخاخه ميه بس كده رشه، انت كده بتعلي الرطوبه بالذات في اخر الايام، لان اخر ايام فأس يعني اخر ايام تحضين هي دي المهم ان تبقى الرطوبه بتاعتها عاليه شويه. لو وصلت 65 مفيش مشكله،
بس بما انك انت بيبقى عندك في الاوضه مثلا 5 6 جواز 10 جواز ومش كلهم بايضين مع بعض، فانت ما تقدرش تعلي لده الرطوبه وتقلل لده الرطوبه وتظبط لده الرطوبه ما ينفعش تعمل كده. فاحنا بناخد الرطوبه المعتدله اللي هي مثلا من اول 45 لغايه 55. الزغاليل هتطلع من البيضه في هذه الرطوبه. طيب موضوع تاني بقى، بيحصل ايه داخل البيضه؟ هقول لك. درجه الحراره زادت والرطوبه قليله، بيحصل تبخر للسوائل من داخل البيضه، بالتالي الزغلول بيحس بالجفاف وبيموت داخل البيضه بسبب فشل كلوي، او يشرب السائل الزلالي الابيض فيحصل له انتفاخ ويضغط كميه الهواء داخل البيضه وما يحصلش امتصاص كامل للصفار داخل الجسم قبل الفأس، فيحصل له التهاب سره. عايزين نشرح الكلام ده؟ نشرحه. قال لك ان البيضه لو الحراره عليت والرطوبه عليت، الزغلول نفسه بيبتدي ياخد من الزلال اللي موجود في البيضه. الزلال ده اللي هو البياض، في صفار وفي بياض. الزلال ده اللي هو الابيض اللي موجود في البيضه. فلما بياخد الزلال ده بيحصل له ايه؟ بيحصل له انتفاخ. هو عايش، خدوا بالكم ان الزغلول ده عايش جوه البيضه، بيشرب وبياكل وبيتغذى وكل حاجه لغايه لما يفقس. طب هو دلوقتي اكل الزلال او شرب الزلال، حصل له انتفاخ. الانتفاخ مع ضغط كميه الهواء، لان هو لما انتفخ كميه الهواء قلت جوه البيضه. هو حجما بالنسبه نسبه وتناسب مع البيضه بتاعته في نسبه هواء موجوده جوه البيضه. طب لما هو يحصل له انتفاخ هيحصل ايه؟ نسبه الهواء دي هتقل، فيحصل له بالتالي ايه؟ موت. طيب قال لك تعالوا نفهم ميكانيكيه خروج الزغلول السليم من البيضه عشان نلخص الفتره الاخيره من التحضيم. الجنين بيتكون حوله غشاء يشبه المشيمه، الكلام ده كلنا عارفينه. تقل بنقل الاكسجين للجنين. المشيمه دي بتقل كل ما بياخد اكسجين، كل ما بياخد الاكسجين الجنين بيتغذى بالاكسجين. ويقوم صفار البيض بالتغذيه طوال فتره نموه. قبل 24 ساعه من الفأس بيتوقف امداد الاكسجين عن طريق المشيمه، ويقوم الزغلول بقطع جدار غرفه الهواء. المشيمه الخارجيه اللي هي القشره الداخليه اللي بتبقى موجوده على الزغلول من جوه دي، الزغلول بيقطعها. مجرد ما قطعها هو كده الاكسجين توقف، وبيبتدي يخش على قشره البيضه ويكسرها. يقوم الزغلول بقطع جدار غرفه الهواء داخل البيضه، يستغلها في التنفس لمده 12 ل 24 ساعه فقط. ويقوم الجسم لامتصاص ما تبقى من صفار البيض الى داخل الجسم. يعني مجرد ما الزغلول جوه البيضه قطع المشيمه، هو قدامه من 12 ل 24 ساعه عشان يكسر البيضه ويطلع للجو الطبيعي. لو ما طلعش للجو الطبيعي خلاص كده كل سنه وانتم طيبين. ايضا يقوم الجنين بامتصاص السائل الزلالي الشفاف المحيط الذي يحتوي على اجسام مناعيه تحمي الجنين من العدوى في ايامه الاولى. يقوم الزغلول بكسر قشره البيضه والتنفس من الهواء مباشره والخروج من البيضه. عند ارتفاع درجه الحراره وانخفاض الرطوبه تؤدي الى تصلب قشره البيضه. الكلام ده فهمناه. وبالتالي عدم قدره الجنين على كسرها. قلنا الكلام ده. وبعد عده محاولات يكون الزغلول مجهد وغير قادر على كسر البيضه، وحتى لو خرج يكون مجهد ومعرض للجفاف وبيموت. يعني حتى اللي بيعافر مع قشره البيضه التخينه ويفضل يقعد يحاول يكسر يكسر يكسر، بعد الفأس بيوصل لمرحله اجهاد، والزغلول ده غالبا مش بيعيش. في النهايه احب اقول ان مش كل حاجه سببها مرضي. دي بقى الجملتين اللي فيهم الشفا. في النهايه احب اقول ان مش كل حاجه سببها مرضي. في حاجات كتير سببها المربي وعوامل البيئه نفسها. يعني البيئه المحيطه اللي انت حاطط فيها عصافيرك دي لازم تبقى بيئه مناسبه، من اضاءه، من درجه حراره، من درجه رطوبه.
ما ينفعش ان انا معلش يعني احنا اليومين اللي احنا فيهم دول جو ساقع شويه بزياده، وبالنهار الشمس طالعه اهي وجميله وزي الفل. طب انا ينفع احط العصافير في مكان درجه الحراره عماله بتتحرك بفرق مثلا 10 درجات ما بين الليل والنهار؟ عصافير ايه اللي هتشتغل؟ ولو باضت هتطلع ايه؟ العصفور متلج بالليل ودفيان بالنهار. فين الرطوبه؟ اظبطها ازاي؟ فين الحراره؟ اظبطها ازاي؟ كل ده باظ مني. ولذلك اللي عايز ينجح وعايز يبقى عنده تربيه ومكان، وعايز ينجح في موضوع التربيه ده، لازم يخصص مكان للتربيه. لان المكان ده لازم يبقى تهويته كويسه، لازم تبقى رطوبته كويسه، لازم تبقى حرارته كويسه. ما ينفعش ان انا احط عصافير في الصاله واقول انا عايز اشوف منها زغاليل. ما ينفعش احط العصافير في البلكونه واقول انا عايز اشوف منها زغاليل. هتشوف، بس بدل ما يدوك مثلا 10 زغاليل في الموسم هتلاقيهم بيدوك واحد اتنين، هتفرح بيه. طب ليه انا ما اخصص لهمش مكان واقدر اتحكم في البيئه المحيطه بالعصفور، وفي الاخر ابقى نجحت مع العصافير بتاعتي؟ قال لك وعوامل البيئه نفسها وكل حاجه. طيب، في حاجات كتير سببها المربي نفسه وعوامل البيئه نفسها، وكل حاله غير الاخرى. ان شاء الله المره الجايه نكمل مع الزغلول من عمر يوم حتى شهر، ونعرف ايه المشاكل الصحيه اللي ممكن تقابلنا ونحلها ازاي. متاسف للاطاله. الراجل ده الصراحه يعني انا قريت البوست ده وفضلت. انا عامه ما بحبش اقرا، يعني لما بعمل حديث ولا اتكلم مع الناس ما بحبش اتكلم وانا بقرا اي حاجه. بس انا حبيت البوست ده الصراحه لانه فيه تفاصيل صغيره ومهمه للناس كلها، حاجات ممكن تعدي علينا كلنا بس هو مركز فيها. عايز اقول لكم على حاجه، دي حاجه هو راجل صديق شخصي بالنسبه لي، بس الراجل ده بيقول شويه معلومات في تربيه الطيور ممتازه. اي حد عنده فيسبوك، اي حد عنده فيسبوك اسمه الدكتور احمد سالم، خش على صفحته وتابعه واعمل له صداقه، المهم استفيد من المعلومات